مرحبا صبايا، كيفكن؟ شو اخباركن؟ اليوم نحن بالروزمان رح احكي عن كم منتج كتير مفيد ورح تستفادوا عليها. اول شي رح احكي لكم عن شامبو اغلب الصبايا والنساء بدوروا عليها. هو الشامبو لتغطية الشيب من دون صبغة، من دون ميش، من دون اي شي. هو شامبو وموجود كمان بالدوغلاس. هذا الشامبو كاتبين انه وداعا للشعر الرمادي او هو الابيض بشكل عام. فبده يكون شعرك لونه بني لانه هاد للشعر البني وفيه بياض. فهنا كاتبين من اول الثلاثينات الواحد بيظهر عنده الشعر الابيض ان كان نساء او رجال. فهذا الشامبو مرة عن مرة بخفف لك هذا البياض او بغطي لك اياه. اول شي تستخدميه مثل اي شامبو، بتحطيه على الشعر، هو شامبو ذاتا، وبتخليه 5 دقايق وبعدين بتغسليه، وبعدها بتحطي بلسم. طبعا تاني مرة وثالث مرة حطيه، لا تخليه اكتر من 3 دقايق كمان. وسعره 7.95 يورو. فجربوه وانا كمان رح اجربه قريبا. هلا اما هذا الشامبو فهاد خاص للشعر الاشقر كتير. فهاد بيجدد لون الاشقر وبيحميه كمان وبيعطي لمعان للشعر الاشقر. بعد ما الواحد يصبغ شعره باللون الاشقر بعد فترة بتلاقي انه صار باهت. فهاد مثل ما قلت هو بيجدد وبيعطي لمعان للشعر الاشقر. وهو كمان مثل اي شامبو عادي بتغسلي فيه شعرك، تخليه 5 دقايق وبعدين تغسليه، وبعده البلسم. طبعا في منه البلسم سعره 7.95 يورو هذا البلسم. وفي هون بالجوز الهند هاد نازل جديد لانه هاد بيعطي رطوبة للشعر. فهلا على الشمس والصيف بيصير الشعر كتير جاف، فهذا بيعطي رطوبة كتير قوية. طبعا هذا بلسم مو شامبو، في منه شامبو كمان وبصير لجميع انواع الشعر. طبعا هي غنية بزيت جوز الهند وبيغذي الشعر وبيعطيه نعومة كمان، وهو بيقلل تكسر الشعر. وسعره 7.95 يورو. طبعا الشامبو خالص منه. كمان هون شامبو ضد القشرة، احكي لكم عن هذا الشامبو ضد القشرة والصدفية كمان، ومن قبل انا حاكي عنه بفيديوهاتي. طبعا هو هذا الشامبو كمان للشعر الدهني، كمان في منه شعره دهني وفيه قشرة، فكمان بيناسب هذا الشي كمان. طبعا هو ما فيه سيليكون وما فيه بارافين، وسعره 3.45 يورو. وهذا بيجي مثل السيروم، بتحطيه على فروة راسك. كمان هو ضد القشرة والصدفية، وإذا عندك التهاب عصبي كمان بالفروة الراس فهاد بتحطيه على المحل المصاب، وبعدها ما بتغسليه لتاني يوم فيك تغسليه. طبعا هذا نازل جديد وسعره 5.95 يورو. كمان راح نشوف عن صبية طلبت مني ماسك للشعر الجاف، فراح احكي لك عن هذا النوع من شفاتسكوب. طبعا هاي الماركة معروفة. طبعا هذا بيحتوي على سائل الكرياتين ورحيق الورد، بيحمي الياف الشعر وبيعطي الشعر نعومة ولمعان. طبعا هو ضد التكسر الشعر، وكمان بيعتني بالشعر كمان. فهو خاص للشعر الجاف، بتحطيه مثل البلسم فيك تستخدميه، وفيك تستخدميه قبل الحمام، تحطيه على كل شعرك تخليه شي ساعتين وبعدين تغسليه كمان بيصير. سعره 3.75 يورو. وفي اذا بدك ارخص من ماركة الايسينا، هاد كمان للشعر الجاف. طبعا هو ماسك، هذا الماسك بيحتوي على حليب اللوز وبروتين كمان. فهاد كمان بيعتني بالشعر وبيصلح وبينعم الشعر الجاف والتالف من الجذور للأطراف. طبعا هو من دون سيليكون وللشعر الجاف والتعبان. كمان بالحمام فيك تستخدميه بدل البلسم. سعره 1.99 يورو. اما هون هذا الشامبو كمان هاد للشعر الجاف، فهذا بيحتوي على 6
أنواع زيوت نباتية، وبيحمي ألياف الشعر وبيغذي. وكمان إذا صار عندك أطراف الشعر جافة فبيصير تكسر كمان، فهاد بيحمي لك من الجفاف. طبعا هو بيصير للشعر العادي كمان، صار 3.95€. وفيك تستخدمي هذا البلسم كمان. هذا كمان سبراي، هاد بيجي مغذي وبيرطب الشعر. هاد بتحطيه بعد الحمام وما في داعي تغسليه. طبعا هو من زيوت كتيرة مثل زيت الورد وزيت البابونج، الكتان، اللوتوس، زيت عباد الشمس، فبيغذي الشعر وبيحميه، وسعره 4.95€. فهي كلها عناية بالشعر الجاف. اما هذا الماسك الشعر هذا بجنن عن تجربة. طبعا هو من البيوتين، هذا معالج للشعر. طبعا بيمنع الشعر قوة، وكمان لفروة الراس فيك تستخدميه لطول الشعر. وكمان هو مثل البلسم تستخدميه. طبعا هو خالي من السيليكون كمان، وفيك تستخدميه كل يوم وتتركيه على فروة الراس للأطراف، فبيعطي قوة للشعر. وسعره 9.95€. فهذا مجربته ممتاز. هون الصبية طالبة مني من عمر 40 وفوق كريم لشد البشرة، فهذا من عمر 40. فهذا الكريم بيصير للبشرة الدهنية المختلطة العادية الحساسة الجافة حتى الغير نقية، يعني اللي فيها حب. طبعا هو لشد البشرة ومكافحة التجاعيد كمان، وكمان بيحتوي على 30 واقي الشمس. يعني هاد كريم نهاري، فبيقاوم علامات المبكرة للشيخوخة الجلد. طبعا استخدامه على الوجه والرقبة، وكل الصبح تستخدميه. طبعا تبعديه عن العيون، وسعره 9.35€. وكمان في عندك هذا نفس الشيء، هاد بس كريم ليلي، فكمان تستخدميه هاد بالليل والأولاني بالنهار. فهاد كمان لشد الجلد والبشرة. طبعا هو بيشد الجلد وكمان من عمر 40 وفوق فيك تستخدميه. وهو سعره كمان نفس الشيء 9.35€. والسيروم رح احكي لك عن هذا النوع. هذا سيروم ليلي كمان هو مضاد للتجاعيد مع الريتينول النقي. فهاد حل قوي كمان لمحاربة علامات الشيخوخة وبيقلل التجاعيد. وبعد 4 أسابيع ببين معك النتيجة شوي. طبعا لازم تداومي عليها يعني سنة وسنتين وثلاثة. وسعرها 19.95€. هلا أنا كريم الكولاجين صار لي عم بستخدمه 5 سنوات. هون كمان كتير طلبوا مني واقي الشمس مع كريم الأساس. فهذا البيبي كريم هاد فيه 25 واقي الشمس. طبعا هذا الكريم البيبي هو تركيبته خالية من الزيوت، مع حمض الهيلورونيك والصبار، ومع عامل حماية 25 طبعا من الشمس. فهو كريم الوجه ملون لأنواع البشرة وبنقي المسام. طبعا هو في له لون خفيف، يعني مو هالبياض وللمناسبات، للأيام العادية. وفي هدول عامل حماية من الشمس 15. هذا بيجي أقل كمان، هذا بيجي أقل، هذا كمان 15. وكمان هاد مع عامل حماية من الشمس 15. هذا أكتر شيء 25. فهاد فيكم تاخدوه تستخدموه للأيام العادية. سعره 5.75€. هون الصبية اللي سألتني عن كريم المسامات من NO. هلأ هذا السيروم خاص لتنقية المسام وبيقلل حجم المسامات، فاللي عنده مسامات واسعة فبيقلل. وهو من الفستق البري. طبعا هاد بيقلل من حجم المسام وبيخلي البشرة متجانسة، حتى بيقلل الرؤوس السوداء كمان. وسعره 12.95€. طبعا موجود بالDM والروزمان. وهون الصبية اللي طالبة مني شراب للسعلة، فعندك هذا الشراب. هلأ هاد من عشبة الشمرة والعسل. هاد بخفف من نزلات البرد والسعال،
وطبعا مناسب للأطفال من السنة الأولى الكبار. وهون مكتوب لكم الطريقة، إذا العمر من سنة ل4 سنين لازم قديه تعطي، ومن 4 سنين لفوق قديه، والكبار نفس الشيء. فهاي بخفف من نزلات البرد والسعال والمخاط، وسعر 2.49€. كمان هون عندكم هذا الشراب كمان نباتي، هو من عشبة لسان الحمل، فهاد بيصير للبالغين والأطفال من عمر سنة. كمان هو للسعال ونزلات البرد، فهاد اختصاصه مخفف للسعال. وكمان كاتبين من عمر السنة قديه بتعطيه، والكبار قديش لازم تعطيه. طبعا أكتر شي لازم 3 مرات أو 4 مرات باليوم، مو أكتر. وسعره 2.19€. طبعا هدول هنن. وفي صبية طالبة مني حبوب للقولون العصبي. هلا هدول الحبوب كمان بيناسب للقولون العصبي، بس الأحسن الواحد ياخد رأي الطبيب أو يروح على الدكتور، بيكون أحسن يعني. فهاد لعلاج الإمساك. فهدول الحبوب هو بزيت الخروع الطبيعي، فبيعزز نشاط الأمعاء. وأنا برأيي بهيك شغلات لا تاخدي شي على إيدك، أهم شي لازم تروحي على الدكتور. وهدول الحبوب سعرهم 3.45€. طبعا هيك صبايا وصلت معكم لنهاية الفيديو، إن شاء الله يكون عجبكم. إذا عندكم أي سؤال اكتبوا لي إياه بتعليقات.